من بعد ما حسبنا لي طوطو كونطابل ديالنا غندوزو دابا لي روتريتمون. الوغ اول روتريتمون غنشوفوه هنايا او نيفو ديال طابلو دو روتريتمون ديالنا هما les immobilisations en non-valeur, ou bien ce qu'on appelle l'actif fictif. Ça veut dire l'actif qui n'est pas réel. Ça veut dire أن حاجة واخا حنا تنمتلكوها ولكن غيالمون راه حنا ما تنمتلكو حتى حاجة. هادو تنطبق على من؟ تنطبق على les immobilisations en non-valeur. كما عرفنا les immobilisations en non-valeur ce sont des immobilisations qui n'ont pas une valeur marchande. يعني بالنسبة لنا des immobilisations اللي ما عندهمش واحد القيمه تسويقيه، يعني ما يمكنلناش اننا نبيعوهم لان تيكونوا عباره على دي فخي اللي تنكون تنخلصوهم وتناخذوا اون كونتر بارتي ورقات اللي بيان سور تيجيستيفيو داك لو مونطون اللي حنا تنخلصوهم اللي ما يمكنلناش اننا نبيعوهم. داك الشيء علاش حنا بالنسبه لنا في لي غوتريتمون ديالنا شنو تنديروا؟ تنقصوهم، يعني تناليمينيوهم مناش من الاكتيف ايموبيليزي ومن لي كابيتال بروب، يعني بحال تنعتبرهم واحد موان فاليو. علاش؟ لان بالنسبه لنا ما يمكن لك ما تخلص بها لا ديت لا والو، لان كما قلنا في الاول بالنسبه لنا هذا البيلون فينونسي تنصايبوه في واحد لوبتيك ديال السولفابيليتي، يعني باش نعرفوا واش لونتربريز قادره انها تخلص لي ديت اللي عليها. ولكن واخا يكون عندك ما عرفت شحال في لي زيموزاسيون اون نون فالور راه ما يمكن لك تخلص بهم حتى حاجه لان في الاصل ما تيتباعوش. الوغ بور سا شنو تنديروا لهاد لي زيموزاسيون اون نون فالور؟ تنقصوهم من اكتيف ايموبيليزي وتنقصوهم من لي كابيتال بروبر. الوغ بالنسبه لنا في ليكزارسيس ديالنا كما تنشوفوا هنا عندنا لي فخي بريليمينير. الوغ بالنسبه لنا لي فخي بريليمينير شنو غنديروا؟ غناخذوهم هنا وغنقصوهم مناش كما قلنا في الطابلو دو روتريتمون ديالنا خصنا نحيدو من الاكتيف ايموبيليزي. اذا غنجيو هنا لان علاش؟ لان هما كاينين في الاكتيف ايموبيليزي. الوغ غنديروا موان المونطون ديالهم اللي هو بيان سور 30000 موان 30000 وغادي نقصوهم منين؟ غنقصوهم من لي كابيتو بروبر، يعني هنا موان 30000. علاش؟ باش توجور نغارديو ليكيليبر ما بين الكوتي اكتيف باسيف. الا نقصتي 30000 من الاكتيف وما نقصتهاش من الباسيف هنا غيطرا واحد ديزيكيليبر في البيلون ديالك. الوغ باش ما يطراش لينا واحد ديزيكيليبر شنو تنديروا؟ تنقصوا 30000 من الكوتي يعني من الاكتيف ايموبيليزي وتنقصوا 30000 من الكابيتو بروب اللي هو الكوتي ديال الباسيف. الوغ هذا هو اللي عندنا في الطابلو دو تريتمون بالنسبه لي زيموزاسيون اون نون فالور. الوغ ديما تنصحكم بانكم تبداو بهم هما الاولين. علاش؟ لان هادو تقدروا انهم ما يعطيوليناش في الغو تريتمون، غالبا في داك لي زانفورماسيون كومبليمونتير ما تعطيوهمش. اذا الا ما درتهمش الاول نقدر انني ننساهم. اون جينيرال هما ولي زيكار دو كونفيرسيون، هادو جوج ننصحكم بهم ان ديما تبداو بهم هما الاولين. الوغ واخا انا غنتبع بيان سور هنا هذا الترتيب اللي عندي هنا، ولكن نتوما حاولوا في لي زيكزارسيس ديالكم اول حاجه تبداو بها هما لي زيموزاسيون اون نون فالور ولي زيكار دو كونفيرسيون. هادو هما الاولين بداو بهم لي غوتريتمون، عاد كملوا بلي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي غيكونوا عندكم في لي دوني. بيان الوغ هنا لي زيموزاسيون اون نون فالور نقصناهم من الاكتيف موبيليزي ونقصناهم من لي كابيتو بروبر. الوغ اون باس ماتنون بور لي بلو فالو اي لي موان فالو. Alors, les plus-values ou bien les moins-values, على حسب واش غتكون عندنا واحد sur-estimation ولا sous-estimation. Ça veut dire ان واحد ليليمون اللي عندنا في البيلون ديالنا سواء اننا عاطينو في البيلون واحد القيمه كبر من القيمه اللي تيسواها غيرمون في المارشي، ولا عاطينو واحد القيمه صغر من القيمه اللي تيسواها في المارشي. لان علاش؟ حنا بغينا لو بيلون ديالنا يكونوا فيه لي دوني غيال، يعني كل حاجه شحال تتسوى غيالمون. داكشي علاش غنمشي نشوفو هنا في ليكزومبل ديالنا في ليكزارسيس في هذا البيلون كما غتلاحظوا هنا. غنخليو هادو ترجع لهم من بعد في لي زانفورماسيون كومبليمونتير. مثلا قال لنا لي تيران peuvent être vendus à 283000 درهم، يعني لي تيران يقدروا يتباعوا في المارشي غيالمون 283000. اذا هذه هي الفالور اللي تيسواوها لي تيران في المارشي، اذا هذه هي لا فالور غيال. ولكن لا فالور كونطابل سا فو دير لا فالور اللي حنا مسجلينها بهم او نيفو ديال البيلون. الوغ او نيفو ديال البيلون بالنسبه لنا لي تيران، الوغ حطيت لي دوني هكذا باش يبقاو باينين بجوج، واخا شويه يعني ما واضحاش مزيان، ولكن باش نقدر نخدم او ميم طون ليكزارسيس ويبقى يبان لنا الطابلو دو تريتمون. الوغ نرجعوا لي تيران في لي زيكزارسيس ديالنا في ليكزارسيس ديالنا باردون في ليكزارسيس ديالنا لي تيران تيساويو 183000. 183000 هذه لا فالور كونطابل، ولكن لا فالور ريال اللي نقدروا نبيعوا بها حنا هي 283000. يعني هنا كاين واحد السوز استيماسيون. علاش؟ لان حنا التيران ساوي 283000 وحنا دايرينهم تيسواو غير 183000.
1000. Alors pour ça غنشوفوا واش يكون عندنا plus value ولا moins value. Alors en général باش نعرفوا واش عندنا plus value ولا moins value خصنا نقارنوا جوج ديال لي فالور la valeur réelle et la valeur comptable. La valeur réelle هي la valeur اللي تتسوى هذيك لي موبيليزاسيون في المارشي هذه هي la valeur réelle ولا valeur comptable هي la valeur اللي عندنا في البيلون. الوغ هنا شنو غادي ندير باش نقارنوا بيناتهم غناخذوا la valeur réelle ديما la valeur réelle moins la valeur comptable. Valeur réelle moins valeur comptable. Alors pour ça غنديروا 283000 اللي هي la valeur réelle moins la valeur comptable اللي هي 183000 والخارج. إلا خرج لنا الخارج ديالنا موجب يعني بلس بالنسبة لنا في هذه الحالة غيكون بلو فالو. إلا خرج لنا بالموان غيكون موان فالو. وحنا لي بلو فالو لي موان فالو على لي زيموبيليزاسيون شنو تنديروا لهم؟ لا كان بلو فالو راه تنزيدوا في الاكتيف ايموبيليزي بلو فالو تنزيدوا لان تيكون موجب تنزيدوا في الاكتيف ايموبيليزي وتنزيدوا في لي كابيتو بروبر. عقلوا الاكتيف ايموبيليزي والكابيتو بروبر هادو لي بلو فالو اللي عندنا على لي زيموبيليزاسيون. وإلا كان موان فالو في بلاصه البلوس غيولي موان. اذا هنا شنو غندير؟ غنقصوا من الاكتيف ايموبيليزي وغنقصوا من لي كابيتو بروبر. الوغ اون جينيرال القاعده العامه ديال لي بلو فالو لي موان فالو اللي عندنا في الاكتيف كامل سواء في الاكتيف ايموبيليزي سواء في الاكتيف سيركولون سواء في لا تريزوري اكتيف. الوغ كاع لي بلو فالو لي موان فالو اللي عندنا في الاكتيف كلهم تيتزادوا الا كان بلو فالو في لي كابيتو بروبر وتيتنقصوا الا كان موان فالو من لي كابيتو بروبر. هذا في الكوتي باسيف. سي بيان. الو هنا بالنسبه لنا في هذه الحاله عندنا بلو فالو ديال 100000 على من على لي تيران. الو بور سا غنجي غناخذ هنا لي تيران وشنو غادي ندير؟ لا بغيتي هنا مثلا نكتب بلو فالو سور تيران الا بغيتي ما بغيتي صافي هكذا لي تيران الغو تريتمون ديالهم ديريكت. اذا هنا قلنا بلو فالو ديال شحال؟ ديال 100000. اذا هنا بيسكو لي تيران داخلين في الاكتيف ايموبيليزي اذا هنا غنديروا زائد 100000 في الاكتيف ايموبيليزي. وكما قلنا اي بلو فالو ولا موان فالو عندك كاع في هذا الاكتيف هذا كله تيتزاد ولا تتنقص على حسب واش بلو فالو ولا موان فالو من لي كابيتو بروبر. اذا هنا عندنا بلو فالو غيتزاد هنا 100000 في لي كابيتو بروبر كما قلنا باش ديما تيبقى عندنا داك ليكيليبر ما بين الكوتي اكتيف والكوتي باسيف. هذه في الحاله الا كان عندك بلو فالو. غنشوفوا الحاله الثانيه اللي هي ديال الماتيريال دو ترونسبور. الوغ لو ماتيريال دو ترونسبور اي استيمي ا 135000 درهم 135000 درهم 135000. هذه لا فالور استيمي في المارشي سافيغ لا فالور ريال. كما قلنا حنا شنو غنديروا؟ غناخذوا هاد لا فالور ريال توجور غنديروا لا فالور ريال موا لا فالور كونطابل. اذا لا فالور ريال هي 135000. غنمشي نشوف لا فالور كونطابل شحال هي ديال بيان سور لي نشوف ديال الماتيريال دو ترونسبور. الوغ هنا غنشوف الماتيريال دو ترونسبور هي 160000. اذا غندير 135000 ناقص 160000 شحال تخرج ليا؟ ناقص 25000. اذا هنا بالنسبه ليا خرجت بالموان اذا غتكون موان فالو. اذا غنسجل هاد الموان فالو على الماتيريال دو ترونسبور. الوغ هاد الموان فالو اللي خرج ليا ديال 25000 موان فالو لان الماتيريال دو ترونسبور داخل فين في الاكتيف ايموبيليزي. اذا غندير ناقص 25000 كما قلنا بيسكو موان فالو على الاكتيف اذا غيتنقص هو من لي كابيتو بروبر ناقص 25000. الوغ هكذا تنسجلوا لي موان فالو اللي تيكونوا عندنا على لي زيموبيليزاسيون و بيان سور بالمقارنه ديالاش ديال لا فالور ريال مع لا فالور كونطابل. الوغ اون باس ماتنون بور لي امورتيسمون. الوغ هنا في هذه الحاله الا كان عندك لامورتيسمون ريال ديال شي ايموبيليزاسيون كبر من لامورتيسمون كونطابل ça veut dire les données اللي غيعطيك ديال لي زامورتيسمون من غتحسبهم غتلقى بان لامورتيسمون الغيال ديالك كبر من لامورتيسمون كونطابل اللي هو مسجل او نيفو ديال لا كونطابيليتي. الوغ في هذه الحاله شنو غادي دير؟ غتنقص داك لامورتيسمون داك لا ديفيرونس اللي غتكون بيناتهم غتنقصها من الاكتيف ايموبيليزي وغتنقصها من لي كابيتو بروبر لا ديفيرونس اللي غتكون. الوغ داكشي علاش انا خدمت بلي زيكزامبل باش يبان لكم مزيان وتفهموا كيفاش خصكم تتعاملوا معاه. الوغ مثلا غنجيو هنا في هاد لي دوني اللي عندنا شنو قالوا لنا هنا؟ قالوا لنا لان هاد لي زيكزامبل ديجا وجدتهم على حسب لي روتريتمون اللي حطهم في الطابلو. قالوا لنا بان لا ديبريسياسيون ريال. شنو هي لا ديبريسياسيون ديال الماتيريال دو ترونسبور؟ الوغ بيان سور تنعرفوا لي ديبريسياسيون هما لي زامورتيسمون لان لي زامورتيسمون سي لا كونستاتاسيون دو لا ديبريسياسيون دو لا فالور دون ايموبيليزاسيون.
الوغ بالنسبه لينا شي ايموبيليزاسيون مي تتفقد اون بارتي من لا فالور ديالها، الوغ ديك لا بارتي اللي فقدتها واللي حنا تنسميوها لا لامورتيسمون. اذا لامورتيسمون سي لا ديبريسياسيون بيان لا ديمينيسيون، اللي واحد النقصان اللي تيطرا على لا فالور ديال واحد لي موبيليزاسيون ولا ديك القيمه اللي تتفقدها ديك لي موبيليزاسيون. الوغ بالنسبه لينا هنا شنو قال لنا؟ قلنا بان الماتيريال دو ترونسبور لا ديبريسياسيون ريال، يعني ريالمون كان خصو يفقد شحال؟ خصو يفقد 30,000 من لا فالور ديالو، 30,000 درهم، يعني اللي هو لامورتيسمون. يعني نورمالمون كان لامورتيسمون ديالو خصو يكون 30,000، ولكن اونتر بارونتيز شنو قال لنا؟ لامورتيسمون كونستون كالكولي، يعني لامورتيسمون اللي محسوب، يعني اللي حسبوه في لا كونطابيلتي حسبوه غير 25,000. اذا نورمالمون هي كانت خصها تفقد 30,000، ولكن حنا في لا كونطابيلتي حسبنا غير 25,000، يعني كاينه واحد لا ديفيرونس ديال 5,000. الوغ هنا كيفاش غنديرو؟ ديما كما قلت لكم تنشدو لا فالور غيال وتنقارنوها مع لا فالور كونطابل. اذا هنا شنو غنديرو 30,000 ناقص 25,000 شحال هي؟ 5,000. اذا هنا عندنا 5,000 اللي خص مازال يزيد يفقدها هاد الماتيريال دو ترونسبور. كما قلت لان هنا تنهضروا على لامورتيسمون، ولامورتيسمون سي اون ديبريسياسيون اللي تنعرفوا حنا الا تزاد لامورتيسمون لا فالور ديال ديك الموبيليزاسيون تتنقص، والعكس الا نقص لامورتيسمون لا فالور ديالها تتزاد. اذا هنا شنو لقينا؟ بان لامورتيسمون غيال، نشوفوا الطابلو، لامورتيسمون غيال اللي هو 30,000 كبر من لامورتيسمون كونطابل اللي هو 25,000. الوغ في هذه الحاله شنو خصنا نديرو؟ خصنا نقصوا هاد 5,000 كما قلنا هنا. الا كان عندنا لامورتيسمون غيال ديال واحد لي موبيليزاسيون كبر من لامورتيسمون كونطابل، شنو خصك دير؟ خصك تنقصوا من الاكتيف ايموبيليزي لان تيكون على ايموبيليزاسيون، وخصك تنقصوا من لي كابيتو بروبر لان تنعتبروك بحال موان فالو، لان هاد ايموبيليزاسيون غتزيد تفقد من لا فالور ديالها واحد 5,000 درهم. اذا هنا شنو غنسجلوا امورتيسمون على ياش؟ على الماتيريال دو ترونسبور. نرجع نتاكد في البينو ديالي بان على ماتيريال دو ترونسبور. وي الوغ امورتيسمون سور ماتيريال دو ترونسبور، اذا القيمه اللي قلنا حنا هي 5,000، اذا ناقص 5,000 درهم من الاكتيف ايموبيليزي و ناقص 5,000 درهم من لي كابيتو بروبر اللي قلنا تنعتبروك بحال واحد الموان فالو. بيان الوغ هكذا تنتعاملوا مع لا سيتوياسيون الا كان عندنا واحد لامورتيسمون ريال كبر من لامورتيسمون كونطابل. غنشوفوا دابا العكس، الا كان لامورتيسمون ديالك ريال صغر من لامورتيسمون كونطابل، سافو دير باننا حسبنا في لا كونطابيلتي واحد لامورتيسمون كبر من لامورتيسمون اللي كان نورمالمون خصو يتحسب بالنسبه لديك لي موبيليزاسيون، بحال هذه الحاله اللي غنشوفوها الثانيه على ياش؟ على الماتيريال اي اوتياج. الوغ بالنسبه لينا هنا la dépréciation réelle de matériel et outillage devrait être de 15,000 dirhams. يعني dépréciation يعني l'amortissement réel اللي كان خصو يكون على الماتيريال اوتياج هو 15,000 درهم. الوغ هنا لي زامورتيسمون عطيتهم لكم محسوبين ديجا، علاش؟ باش ما ناخذوش وقت كثير. اما نورمالمون راه يقدر ما يعطيكش محسوب ديك 15,000 ما يعطيكش محسوبه، يقول لك مثلا لامورتيسمون ريال غيكون واحد لو طو ديال 10% ولا 20% ولا على حسب لو طو اللي غادي يعطيك. الوغ ديك الساعه شنو غتشد وغتكالكولي لامورتيسمون ديالك عادي كما تعلمنا لي زامورتيسمون. و بيان سور اللي نسى على لي زامورتيسمون راه كاين لي كور اللي حاطهم ديجا على لي زامورتيسمون، يرجع ويراجعهم. الوغ في ديك الحاله غيعرف بان راه لامورتيسمون تنحسبوا شنو تنديروا لا فالور دوريجين ديالنا في لو طو دامورتيسمون. هادشي الا كان لامورتيسمون لينيير، اما الا كان ديغريسيف هذيك حاجه اخرى. الوغ كما قلت اللي نسى على هاد لي زامورتيسمون يرجع الكور ديال لي زامورتيسمون ويراجعوا مزيان باش يعاود يتفكروا. الوغ هنا كما قلنا ديجا محسوبين لي زامورتيسمون ديالنا. الوغ هنا نورمالمون ريالمون كان خصو لا فالور تفقد اللي غتفقد من ديك لي موبيليزاسيون غير 15,000، ولكن حنا في لا كونطابيليتي كنا سجلنا ان امورتيسمون ديال 20,000. الوغ هنا العكس ديال الحاله اللي شفناها، اذا هنا عندنا لامورتيسمون ريال قل من لامورتيسمون كونطابل لان الريال غير 15,000 والكونطابل 20,000، يعني حنا سجلنا 20,000 وكان خصنا نسجلوا غير 15,000، يعني خصنا نردوا ديك لا ديفيرونس اللي غتكون بيناتهم خصنا نردوها لديك لي موبيليزاسيون لان حنا نقصنا ليها واحد لا فالور كبر ملي كان خصنا نقصوا ليها. الوغ في هذه الحاله شنو غادي ندير؟ هنا 20,000
ولا بغينا نديرو هنا 15000 باش نبقاو ديما نديرو الغيال ناقص الكونطابليه 20000. هنا شحال خرجت لنا؟ ناقص 5000. ساودي حنا راه نقصنا 5000 زايده. الوغ باش نكوريجيو يعني نديرو الغو تريتمون ديالنا، هاد 5000 درهم خصنا نرجعوها، خصنا نزيدوها لديك لي موبيليزاسيون. الوغ هنا لامورتيسمون كاين على ايش؟ على الماتيريال اي اوتياج. اذا هنا بالنسبه لينا امورتيسمون على الماتيريال اي اوتياج، لا ديفيرونس اللي حسبناها كما لقينا هي 5000 درهم. ساودي حنا راه زايدين ناقصين 5000 درهم خصنا نرجعوها. اذا شنو غنديروا في هذه الحاله؟ غنديروا هنا زائد 5000 درهم في الاكتيف ايموبيليزي وزائد 5000 درهم بيان سور لان ماتيريال اورتياج تنتمي لاكتيف ايموبيليزي. داكشي علاش زدناه هنا، وكما قلنا لان هنا غنعتبروه بحال بلو فالو لان رجعنا ليها واحد الجزء من القيمه ديالها اللي القيمه ديالها غتطلع. اذا بالنسبه لنا بحال غيكون بلو فالو خصنا نزيدوه حتى في لي كابيتو بروبر. اذا زدنا في الاكتيف ايموبيليزي وزدنا في لي كابيتو بروبر.